باش نجيك من الاخر 50 درهم 100 درهم قاده بلا ما تبقى تشكي عليها تقول لي ما كايناش الفلوس خاصها الفلوس. 50 درهم 100 درهم قاده منين غادي تجيبها؟ بغيت نقول لك وانت ما عندكش راس المال. الا ما عندكش راس المال هاد الهضره هادي كتخصك وكتشكى علينا ما كاينش ناري وكتفرج فيا. عندك الانترنت سديت لك الفم، عندك الانترنت كتشوف هاد الفيديو هذا. خصك تمشي العام ونص على حقاش الاقتصاد تقلب وانت خصك تقلب حتى انت. الاقتصاد راه تقلب معلم. ولا حاليا الفريلانسرز هما الناس مشاو يخدموا من ديورهم. ياك مشاو يخدموا من ديورهم دوك اللي كانوا خدامين في الشركات والخدمه غادا. يعني هذا الشيء كيوجد لواحد الفيوتشر اخر، هذاك الفيوتشر اللي خاصك تكون واجد ليه. يعني خاصك تصوفيها معلم في هذه الظرفيات. يعني بلا ما تبقى تسنى الشركات يحلوا والخدمه ترجع وتمشي تدفع السيفي، لان ما تخدمش. لان فلوس دولار ديالو في نص ساعه 50 درهم. تقول لي قليله؟ راك انت ماذا فاكر على حقيقتاش حاليا ما كايناش شي حاجه قليله. الا لقيت شي دولار مليوح في الارض نزل ليه السو. الا لقيتي ريال سنت مليوح في الارض نزل ليه السو. دابا ما كاينش شي حاجه قليله. وخليني نزاحمو باش تدخل 100 درهم ديالك. خلينا ندوي في 100 درهم الملايين وداكشي نساه حتى دير بعدا 100 درهم وندوي في شي حاجه اخرى. الا ما درتي 100 درهم ما غادي دير حتى حاجه في حياتك وما غاديش تفرو. بعدا اجي ندوي في 100 درهم. اخوان بزاف ديال الاخوان ما باغيش يستوعب الحقيقه ديال كورونا وتيصحابوا راه 20 ابريل راه المشكله دي تسالي في العالم كامل والاقتصادات يرجع والعالم غادي يرجع يخدم والمطار. شوف 20 ابريل راك ما تجيش تقهوى، ما تخرجش تقهوى، غادي يبقى العالم هو. عارفه الاخوان الناس ما كتعجبهمش هاد الهضره هادي وما تيعجبهمش خونا اللي غادي يطلع لهم يقول لهم 20 ابريل حتى حاجه ما تبدلوا. بالعكس هاد الامور غادي تزيد تسوء ويروج راسك. بغاو اللي يطلع يكذب عليهم يقول لهم 20 ابريل الشركات ترجع تخدم والدنيا غادي تزيان. تمنيت الاخر نقول لك هاد الهضره هادي ونخرج انا من هاد السجن هذا اللي جالس فيه يوميا. راه طلعت لي هاد الحاجه ديال في صحتي ديال سد عليا، ولكن للاسف راه حنا كاملين مورطين. ولكن في هاد الفتره هادي ممكن تستغلها وترجع لك بالنفع وغادي تستافد من هاد الفتره هادي. وبالعكس هاد الفتره هادي راه فرصه عندك الوقت باش تقرا، الخدمه واقفه مضطر انك توقف. يعني هذه هي الفتره الا بغيتي تبدا شي حاجه جديده، وهذه هي الفتره فين خصك تبدا شي حاجه جديده. ولا ما عندكش الفلوس كتشكى علينا، الا كنتي كتشكى علينا الشهر الجاي صافي غادي يساليو ليا الفلوس. هذه هي الفتره، هذه هي الفتره باش تمشي تخدم في الانترنت وتدبر. على حقيقه حاليا حنا محتاجين شي حاجه الرفاهيه، محتاجين ما ناكلو ونشربوا حتى يدوز هادشي. يعني يا معلم باش نجيك من الاخر 50 درهم 100 درهم قاده بلا ما تبقى تشكي عليها تقول لي ما كايناش الفلوس خاصها الفلوس. 50 درهم 100 درهم قاده منين غادي تجيبها؟ الناس كيبانوا ليا في فايفر انا حاضي 70000 كونت، تيبانوا ليا الخوت خدامين وضاربين فليسات. غادي تدخل الفايفر غادي تعس عليهم تما واحد الخمس ايام غادي تشوف الخوت شنو كيخدموا. يبان لك صحاب اللوغوات اللي كيقادوا اللوغوات عندهم مع شويه الديزاين اللي كيترجموا من الفرنسي للعربيه، العربيه للفرنسي، لونجلي العربيه لونجلي، اولا الطاليانيه ولا الروسيه. اللي كيعلم اللغه العربيه للناس في فايفر كيتصلوا به وكيعلموهم اللغه العربيه مقابل 50 درهم من الساعه. غادي تحس على 70000 حاجه ودي تشوف شنو ممكن دير حتى انت تقدموا تمايا وتولي تدخل حتى انت شي بركه في هاد الظرفيه هادي. عندك مع اللغه كتصدع لنا راسنا، انا عندي مع العربيه هادي هي الفرصه. غادي دير راسك معلم ديال العربيه، تبدا تعلم الناس العربيه وتبدا دير الترجمه من الفرنسي للعربيه ومن لونجلي للعربيه. المهم خاصك تلقى شي حاجه خاصك تخدمها باش تصوفي هاد الساعه هادي. المهم الاخ واحد الهضره ما يقدروش يقولوها لك انا نقولها لك. تابعنا واحد 6 اشهر نجي عاف، وهذا هو المينيموم. الا صدقات 6 شهور يعني انت كون واجد. يعني الا ريحتي وزدتي عليك وجلستي كتعلم وبديتي الخدمه من هنا شهر غادي تصوفي. ما تقولش لي التجاره الالكترونيه وكيفاش ندير المليار، لان التجاره الالكترونيه خصها راس المال. حنا دابا مفرقعه انا ناشط. علاش؟ على حقاش خدام في الميريكان وامازون اف بي اي وشاري اسهم ديال امازون وفرحان ومتكي. شتي الاسهم تاع امازون صارفين عليا ما نحتاج حتى شي حاجه اخرى. كتسمع عاطل عن العمل، فعلا راني عاطل عن العمل. ستوك محطوط في امازون خدام من الشركات، كلشي الموظفين مشاو لديورهم مسدينا صافي مريحين تيفوت هادشي. شوف والمينيموم راني قلتها لك واحد 6 اشهر جعاف. علاش كنقول لك فايفر؟ لان الا ما كانش عندك راس المال راه خاصك تمشي لفايفر تبدا بزيرو درهم، تبدا تجمع، تبدا تخدم تضرب تماره وتجمع. اما تقول لي امازون يبيع وتانا نتكسل بحالك، لا راه ما كايناش. حنا حاطين شي 2 المليار السلعه باش تدخلنا واحد 30 40 الف في الشهر. ياس اكثر من 2 ديال المليون الدولار السلعه محطوطه عند امازون. يلا كتدخل لنا 30 40 الف دولار ديال الربح. ملي كنجيو كنحسبوا الربح يلا كنلقاو هذا الشيء. وهذا راه قليل اللي غادي يدير هذا الرقم هذا. على خصك واحد راس المال كبير عاد تمشي ترتاح. يعني شنو خاصك دير؟ خاصك تمشي تخدم. اللي بغيت نقول لك وانت ما عندكش راس المال، الا ما عندكش راس المال هاد الهضره هادي كتخصك وكتشكى علينا ما كاينش ناري وكتفرج فيا. عندك الانترنت سديت لك الفم، عندك الانترنت كتشوف هاد الفيديو هذا. خصك تمشي تبدا شي خدمه في فايفر باش تصوفي، لان 6 شهور ديال الجوع جاي. ما حيدك كمعلم الجوع، ما حيدنا الملك الموت كيدور ديال كورونا.
هذاك هانيه. شوف الموت انا شخصيا الا جات الموت افيك بليزير، ولكن الخايب هو تبقى عايشه في هذه الحياه ومدلول ما لاقي حتى ما تاكل، هذاك هو الخايب. اما الموت الا جات كتموت راجل. هاد الهضره هادي اللي قلت بحرا دابا ديال تعيش مدلول ما كتخصش الناس الكبار في السن اللي ما عندهمش المهاره. هاد الهضره هادي موجهه للشباب اللي قاري، اللي عنده اللغه تيدوي على الاقل العربيه ولا فرونسي ولا اونجلي، اللي كيعرف يدير شي حاجه في الانترنت. موجهه لهاد الهضره هادي. الا شي واحد من الجينيراسيون القديمه كيعاني حاليا ماديا وما لاقي ما ياكل، حنا هاد الجينيراسيون هادو خاصنا نعاونوه وخاصنا نوقفوا معاه. هاد الجينيراسيون اللي كنقول ليه نوض تخدم وكتفرج فيا وعندك الانترنت، خصك تخدم معلم وخصك تصوفي، لان 6 شهور جايه. من 6 شهور عاوتاني الا تمشي هاد 6 شهور عاوتاني الخوت يقول لك بعد 6 شهور غادي نخرجوا نتقهواو كما دايرين دابا مع 20 ابريل. اش مع معلم؟ راه 6 شهور المينيموم. وتخيل ما كاين الاسوء، واحد العام ونص على حقاش الاقتصاد تقلب وانت خاصك تقلب حتى انت. الاقتصاد راه تقلب معلم. ولا حاليا الفريلانسرز هما الناس مشاو يخدموا من ديورهم، ياك مشاو يخدموا من ديورهم دوك اللي كانوا خدامين في الشركات والخدمه غادا. يعني هذا الشيء كيوجد لواحد الفيوتشر اخر، هذاك الفيوتشر اللي خاصك تكون واجد ليه. يعني خاصك تصوفيها معلم في هذه الظرفيات، يعني بلا ما تبقى تسنى الشركات يحلوا والخدمه ترجع وتمشي تدفع السافي، لان ما تخدمش. لان في الاول تخدموا السبوعه اللي كيطيروها في السماء، لان دابا حاليا 700 الف وظيفه تفقدت في المغرب. هادشي اللي مديكلاري في السي ان اس اس. اما اللي ما مديكلاريش الله اعلم. اخ يقدر ما تعجبكش هاد الهضره، ولكن راه تقبلها. ما عندكش شي مهارات اللي واعرين اللي ملي تجي حل السوق عاوتاني غادي ترجع وغادي تفترس وغادي تكون من دوك 1%. انت ماشي من دوك 1%. دونك بلاصتك كاينه من هنا واحد العامين تا يرجع السوق، ولا 3 سنين ولا 4 سنين. الازمه اللي طرات في العالم ديال 2008 وسالت في 2009 ما رجع السوق كي كان حتى الاخر ديال 2011 البدايه ديال 2012. وهذيك الازمه ديال 2008 ما كتساوي حتى 2% من هذه الازمه اللي كاينه دابا. هذه راه كارثه معلم. وكون واجد ماشي لقيتي الانترنت مطلوقه وكتفرج فيها وداك الشيء ودوز النهار وانت تطلق فيديو في النتفليكس وداك الشيء. لا، خاصك تمشي معلم هاد الايامات تبقى حل الفايفر 16 ساعه في النهار جالس مقابله شنو كيبيعوا الخوت تما وشنو مشي تما وشنو ممكن انت دير. كاين اللي كيعلم الناس العربيه، كاين اللي كيعلم الناس الفرونسي، وانت راك مؤهل باش دير هاد الخدمه هادي. سيرتو كمغربي على حقاش راه ماشي كتعلم الفرونسي لشي واحد الطيار، راه كتعلم الفرونسي لشي خونا شينوي كتعلموا غير سالو سافا. هذاك الشيء البدايات وكتضرب صريفه. واللغه العربيه كتلقى كان جلستي معاه 5 ديال الكلمات في نص ساعه. على حقاش انا كنعرف اخوان كيقراو اللغه العربيه تيجلس كيعلموا البرونسيشن يعني النطق وصافي. يعني تيجلس معاه في 5 الكلمات تيجلس معاه نص ساعه وتيضرب 50 درهم. تيضرب $5 ديالو في نص ساعه 50 درهم. تقول لي قليله، راك انت ما فاكر على حقيقه حاليا ما كايناش شي حاجه قليله. الا لقيت شي دولار مليوح في الارض نزل ليه السو. الا لقيتي ريال سنت مليوح في الارض نزل ليه السو. دابا ما كاينش حاجه قليله. وخليني من ديك عزه النفس ديال انا عندي دكتوراه وانا عندي ماستر وجراو عليا وكذا. غادي تزيد تدل راسك. خصك هاد الساعه تنسى كاع داكشي، تركز على اللي جاي. اللي جاي كيهرس كاع داكشي اللي فات. غادي يبدا واحد العالم جديد، بادي اقتصاد جديد. العالم معلم تبدل في هذه الازمه هذه. مشاو ديك الهضره ديال دوله القانون دوله الحق، راه طياره كتنزل في دوله متقدمه كتسرق. لان حاليا ولات اي دوله كتقلب تعتق راسها، ما كيهمها حتى شي واحد اخر. تيهمها راسها، كلشي دابا تيهمها راسو. شفتي المغرب اللي ما عمرو كان مهتم بالصناعه وديك اللعبه ديال الا بغينا ماسكات غادي نجيبوهم من الشين نجيبوهم. ناض يصنع لراسو. علاش ما لقى اللي يبيع ليه؟ اجهزه التنفس ناض المغرب كيصنع لراسو ما لقاش اللي يبيع ليه. كل دوله كتضرب على راسها حاليا. يعني العالم كيتبدل، يعني عقليتك خاصها تتبدل، خاصها تولي واجده للعالم اللي كاين دابا والعالم اللي جاي من بعد. ماشي مربع يديك وكتسنى الشركات يحلوا باش ترجع تخدم. ملي تحل السوق غتلقى 90% ديال الشركات داروا الافلاس. وديجا بداو كيديروا الافلاس من دابا. شحال من شركه دارت الافلاس، وشحال من شركه في هذا الشهر هذا دير الافلاس ديال ابريل، وشحال من شركه واخا يرجع السوق ما تقدرش تستمر وغادي دير الافلاس. العالم معلم من وراء هذا الشيء تبدل، ما بقاش داك العالم القديم ولا واحد العالم جديد. وكون واجد. وهادي ما حد الوقت واقفه هادي الفرصه باش تتعلم واحد المهاره جديده اللي تبدا تدخل لك شويه الفلوس. راه كنطلبوا منك تعلمي شي مهاره بسيطه، راه ما كنطلبوش منك تعلم شي علوم نوويه ولا فيزيائيه. راه باقي كندوي معاك راه غير الناس باللغه العربيه ديالهم ومصوفين وكيدخلوا شي بركه. لا الا ما دخل الفايفر وتفرج على عينيك، كتب ترانسليشن ترجمه من شي لغه لشي لغه، عربيك تو انجليش، انجليش تو عربيك، فرنش تو انجليش، كتب اي حاجه، كتب لوغو، شوف الناس اللي كيقادوا اللوغوات، كلشي خدامه معلم. خاصك حتى انت تنوض تخدم وتصوفي. واهم حاجه غادي ديرها في داك فايفر هو الماركت ريسيرش. غتمشي تقلب شنو اللي ممشي بزاف وشكون اللي كيدخلوا الفلوس بزاف. خاصك تعلم ديك المهاره اللي تيديروا بها دوك الناس الفلوس وتمشي تزاحمهم باش تدخل 100 درهم ديالك.
خلينا ندوي في 100 درهم الملايين وداكشي نساه حتى دير بعدا 100 درهم وندوي في شي حاجه اخرى. الا ما درتي 100 درهم ما غادي دير حتى حاجه في حياتك وما غاديش تطفروا. بعدا اجي ندوي في 100 درهم 100 درهم باش تصوفي ودوز هاد الفتره هادي، باش ما تبقاش تشكي، ما تبقاش تطلب، ما تبقاش ترغب، ما تبقاش تزاوق في الانترنت. دابا راه مازال شي قلوب رحيمه، كاينه النعمه، كاينه كذا، راه غادي يبدا الشك كيدخل المواطن من ورا شهرين، من ورا 6 شهور ما عرفناش، راه الشك كثر، وكل ما بنادم كيشك ما كيبقيش باغي يعطي، يعني العطاء كينقص. علاه كنقول لك انت صوفي دخل 100 درهم ديالك، 100 درهم ديالك راه تشري بها كاع داكشي، 100 درهم ديالك في النهار تشري بها كاع داكشي اللي محتاج، و100 درهم كثر من كافيه. وتقدر حتى انت تصوفي بدل تكون سعاي وطلاب ملي تزير الوقت تولي حتى انت كتعاون هادشي اللي باغي منك. هاد الفتره راه زوينه الا عرفتي تستغلها، الوقت كاين مابقاش تضيعوا في الانترنت. عرفت شحال كنقرا؟ ما عمري كنت كنقرا كما كنقرا دابا، كنقرا بزاف، نتفرج في الافلام، كناخذ راحتي، الوقت كاين، ما عمر كان العالم هكا. شحال هادي كنتي كتشكى كنقول لك تعلم هادي ما عنديش الوقت، تعلم هادي ما كاينش، تعلم هادي الخدمه ما خلاتنيش، تعلم هادي كنخرج نريح في القهوه ما كنساليش، ما بقى حتى حاجه. الا بغيتي تكذب على راسك حاليا عرف راسك راك لوزر، تبقى دير هذيك الهضره المضافاكرز الموت ودابا الموت ونبقاو حنا كنخدموا نجريو من راه الدرهم. راه الموت الا جاتك السطر راه رحمه، تجيني الموت انا راه طوب في شي معزز مكرم. خايبه الصاد تعيش ما عندكش الدرهم وتعيش مدلول في هاد الحياه. كي الكلب كطلب وترغب والو، الحيله قليله وبنادم ما يعطيكش وتدل، هذيك هي اللي خايبه. تولي تبغي الموت وما تجيكش اصاحبي، ما احسن الموت ولا الدل؟ الموت اخويا احسن من الدل. اخوان اعتذر كنتعصب، ما يوحق الله الا تنبغي مصلحه بنادم، يا علاش كنتعصب. اما انا راني بخير، مقابل مع البحر مصوفي باركتي، كتدخل شي دوك الاسهم ديال امازون ما يطيحش. امازون انا لاش انفيستي فيه، عارف مولاه، عارف الفيجن ديال مولاه، عارف باللي مولاه باغي يستحوذ على العالم، عارف باللي مولاه باغي يركع العالم يردو كامل ديالو. تصاوكي اجي انفيستيو مع هاد خونا ما كتوقفش ليه الخساره هنا. ودابا راه الشركه بوك، يعني انا بغيت نقول لك انا ما محتاجش ندير كاع هاد الفيديوهات، ما كندخل منهم حتى شي فلوس، وعايش بعيد على المغرب، بعيد بزاف، بعيد بنص كره ارضيه. هنا راه الدنيا بخير، ولكن كنديروا هاد الفيديوهات هادو المغاربه الغيره ديال ما الغيره. كيبان لك بنادم باقي عقل مو مسورت، كتبغي تحلوا ليه، كتبغي كما شفتي العالم انت وسافرتي وشفتي دول اخرين والناس كيفاش صوفات راسها وكيفاش تقدمات، كتبغي ترجع عندك بنادم اللي عقل مو مسورت، كتبغي تحلي ليه داك القفل ديالو لعل وعسى يصوفي. انا لا كون جيت على المغرب وحق ربي ما ندير شي فيديو بالله على ديك الثقافه الزوينه اللي تعلمت تما. انا ملي سافرت للميريكان عاد عرفت راه كاين واحد الحاجه سميتها واحد البارطاج، وملي جيت لدول اسيا عاد عرفت الاتحاد. اما المغرب تعلمت يضرب على راسك، واسمح لي، المغرب اش كتعلم؟ ضرب على راسك، ضرب على كبالتك، وهذا الشيء كنشوفو يوميا. كيجي بنادم تقول له دابا انت علاش باغي لنا الخير؟ لان انت مضفاكر بحالي ملي كنت عايش تما وكابر تما، كنت حمار كابر في ديك الثقافه ديال نضرب على راسي، ولكن ملي مشيت ليه لقيت الناس هاربين. يعني انا بغيت نقول لك انا ما محتاجش ندير كاع هاد الفيديوهات، ما كندخل منهم حتى شي فلوس، وعايش بعيد على المغرب، بعيد بزاف، بعيد بنص كره ارضيه. هنا راه الدنيا بخير، ولكن كنديروا هاد الفيديوهات هادو المغاربه الغيره ديال ما الغيره. كيبان لك بنادم باقي عقل مو مسورت، كتبغي تحلوا ليه، كتبغي كما شفتي العالم انت وسافرتي وشفتي دول اخرين والناس كيفاش صوفات راسها وكيفاش تقدمات، كتبغي ترجع عندك بنادم اللي عقل مو مسورت، كتبغي تحلي ليه داك القفل ديالو لعل وعسى يصوفي. انا لا كون جيت على المغرب وحق ربي ما ندير شي فيديو بالله على ديك الثقافه الزوينه اللي تعلمت تما. انا ملي سافرت للميريكان عاد عرفت راه كاين واحد الحاجه سميتها واحد البارطاج، وملي جيت لدول اسيا عاد عرفت الاتحاد. اما المغرب تعلمت يضرب على راسك، واسمح لي، المغرب اش كتعلم؟ ضرب على راسك، ضرب على كبالتك، وهذا الشيء كنشوفو يوميا. كيجي بنادم تقول له دابا انت علاش باغي لنا الخير؟ لان انت مضفاكر بحالي ملي كنت عايش تما وكابر تما، كنت حمار كابر في ديك الثقافه ديال نضرب على راسي، ولكن ملي مشيت ليه لقيت الناس هاربين. ملي جيت لدول اسيا كاملين باش لقيتهم هاربين بالاتحاد وكيفكروا للجماعه، ماشي بحالنا حنا المغاربه في الاخر تصف وحاسبين راسنا قافزين، بحالنا بحال الفرنسيين اللي مورطين امهم دابا اكبر ورطه باش ضرب على راسك، ضرب على كبالتك. كل ما جيتش هنا ما نفكرش نانفيستي في شي شركه بحال يوكان اللي كتفكر للجماعه، ما نانفيستيش فيها. خويا انا داخليني فلوس، مشينا نعلبوا امه الجماعه. اش بغيت انا ندير بشي جماعه تا يربحوا وعاد نربحوا حنا، وشحال هادي نربحوا الناس، وخاص الناس يخدموا ويربحوا. لا، والشركه كتربح من بعد، خص حتى الناس يربحوا، والناس يربحوا عاد الشركه تربح، والشركه كتربح ملي كتخلي الناس يربحوا، كل ما الناس كيزيدوا يربحوا عاد الشركه كتربح. هذا فكر اسيوي ماشي فكر مغربي. المغربي هو انا خصني نربح وشتف لي على موت بنادم نقول لي رجع الله.
فكر ديال انا ومن بعد الطوفان. هاد الشيخ انا اللي تعلمت ملي كنت صغير، ضرب عليك بالك، تضرب على راسك، تجيها في راسك، ما سوقيش اخويا، تفوتني انا وتجيب من اللي بغات. شكون اللي علمنا هاد الجمل هادو؟ انا مغربي الحمد لله، زاديت وكبرت في المغرب، تعلمتهم تما. اخوان مشيت نتفرج في واحد الفيلم، اسمحوا لي طولت في هاد ستوريات هادو، هادشي اللي كيخليني نديرو هو ديك الحرقه. كنقولوا من هنا واحد 10 سنين نكونوا حتى حنا دوله نفتخروا بها، داك المغرب يولي دوله كان ممكن نفتخروا بها. اما حاليا اسمح لي وصبر حتى كنت غادي نزيد هاد السطوريه، قلت الدوله، انا ما كنقصدش بالدوله كدوله حكومه، كنقصد ان المواطن عيان، الماده الخام داك المواطن باش نطلعوا الدوله كحيان وميت، خاصنا عاد نبدلوا ليه العقليه، غادي تطلب داك الشيء الوقت وحنا خدامين. بلا ما تقول لي لا راه الحكومه اصلا عيانه، انا حقيقه ملي تكون انت عيان والشعب عيان تيطلع حكومه عيانه، لان الماده الخام عيانه كتختار العيان، والعيا كيمشي حتى الاخر. راه ماشي كون كان عندنا بنادم واعر غادي تكون حتى هي واعره، ولكن راه